عاكف، هذا الطريق راح ينتهي بعد كيلومترين. دا أشوف، استمر سنان، هم وراك. استمر سنان، سوق باتجاه المنحدر. انحصرنا، ايش راح نسوي؟ دا اقول لك استمر سنان. الطريق انتهى عاكف، مجبور اوقف. نفذ اللي قلته. لا تثرثر عاكف، تريد تقتلنا؟ سوي شيء، منعهم. سنان نفذ كلامي. اذا وقفتوا راح تموتون. زيد سرعتك، استمر بنفس الاتجاه، اسرع. سنان اوقف، اوقف سنان، اوقف. عاكف، عاكف اوقف، عاكف، عاكف.